نام أيها القط في سلام. السلام عليكم الناس الكل، إن شاء الله يا رب تكونوا بخير، صحة جيدة. ماستازيانو يبهرنا، رجع للراب التونسي. والله ما فهمتش الموجات اللي لازم نعدل عليهم صوتي وانا باش نحكي في الموضوع هذا بالحق. يعني الإنسان أحيانا يتأسف لما يشوف ناس ما يستحقوش التبهذيل، لكن هم لازم يتبهذلوا خاطر ما مش عارف. سامحوني على غيرتي هذه، والله نعزوا الراب، والله الراب واحد من الناس عرفتك حاجة أنا fidèle لها، parce que أنا شخصيتي تو كبرت وفما أخلاقيات تعلمتهم من الراب، عرفتها. القضايا كبرنا على قضية البطل صدام تقتل بالإعدام، العرب سكتين على الحكام، كبرنا على الزعيم معمر القذافي لما صار ال révolution في ليبيا، يعني كريم الجانج بوب عرفتها، قال له كيفاش تعملوا كيك. كبرنا معناتها الراب وجهنا، عرفت هذيك علاش نغير. انا كي نقعد هكا ونحكي كلام ساعات نقصح مثلا ماستازيانو، كنقول له يا ودي راك كبرت انت 2025، يعني فما clash تقلك بطريقة غير مباشرة 2012، تحب تثور قوم دور وتعرف ايش قالولك يعني في 2012. ليش انا قلت الكلام هذايا؟ لوجت عليه في اليوتيوب قالوا لي عنده كوبلي قبل ب3 شهور اسمها العزيز ربي. العزيز ربي نحب نثور، نحب درشنية، نحب طيش في الاكستا وتسجل وتعطي ال public يسمع. اخونا سامحني، ان شاء الله توصل له الفازة. ماستازيانو انت كبير وتعرف باش نحط اسمك، الخوف من ربي سبحانه وتعالى. تحب ننفيتيك بحذايا معناتها تعمل قهوة وتعرف مع طينة العبد اللي يحكي معاك، مرحبا بيك في كل وقت، وما عنديش مشكلة مع حتى إنسان. ما قاد راني مهما قلت نقول كلام في إنسان، لكن bon الجرح والتعديل يا أخي. شفت في نعدلك، شفت فيك حاجات باش نعدلك. كي شفت عندها 3 شهور ماستازيانو مقرمش لي كعبة اكستا وثور ونحب الثورة ونحب درشنية. اخونا كنت تحب دخان وعجعاجي وكبرة برا، مش عارف وين انا وينش نبعثك بخور وعجعاجي. احرق العجل في فوق سطحكم ولا احمي الطابونة، سيب عليك مرة. بتحب بخور وعجعاجي برا شوف كاش هرية، ما كان عندك فلوس اشري فيها دار، شعل الطابونة واحمي الكسرة. وتحية لكل إنسان يعني والكل خباز، لأنه يعمل في خدمة كبيرة من ربنا سبحانه وتعالى، يوكل في الناس، عرفتها. تحية، مانيش نستعار أعوذ بالله من الخدمة، لكنه خاين يشعل في الدخان. عنده 3 شهور كوبلي مش عارف est-ce que معاود ولا جديد ولا اسمه العزيز ربي ثور ثور درشني به. هذا غلطة عنده 3 شهور مستازيان. الغلطة الحالية مهبط كلام وتن تن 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 تن، وفي الاخر غط بط اخر كلمتين. تغط في الناس وتبط فيهم، انت تكتب في ايش تعمل بالضبط؟ فسر لي. سمعت غنيتك مرة واحدة طلعت لك فيها 1000 عيب. إجا للغربة، انت عايش في الغربة، انت في غنيتك قلت إجا للغربة، تعرف حكايات حاجة. انت عايش في الغربة، اذا كنت عايش في الغربة علاش تكلاشي في تونس ووضع و système؟ احكي على الغربة، احكي على التوانسة les immigrants برا. شوف اسم السفير، انت ماك في المانيا، شوف اسم السفير اللي مخلاه بولد الشعب وقول اسمه، اكشف دوسيات فسادك في غربة. احكي على بلادك غاديك. تحكي على تونس وضع وكذا وكذا، به تحكي على جابس. جابس ما في بالكش الصهيونية داخلة فيه الفازات هذية؟ بخاخكم صغار أطفال، أقسم بالله أطفال كبرين في les jeux vidéo. تحكي الله إيمينو الله يرحمه قالك مازلت تحكي على الشارع بالكف. إيمينو كي كان ي existi ما كنتوش تبانوا عاد، كانت الساحة الله يرحمه كل واحد باسمه، كل واحد باسمه. شوف هو اسمه يعني إنسان نابغة الراب العربي الحمد لله. نقول له كيمينو معناتها كان le max متخلق عليكم تو، كان جا معاكم تو ماهوش باش يسمح لكم باش تعملوا فيه. هم الاخر راكم رقصتوا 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 فوق الطاقة، فوق الطاقة، راكم رقصتوا رقصتوا وشلكتوا فوق الطاقة. ماستازيانو سيب عليك انت ومسكوت برا، اسكتوا للزوز وهزوا معاكم بسيكوام واعتزلوا. وجيتوا وين ما طافي هذاك ما يستنى، جيتوا وين تشعلش في مدنين. سلام الناس مدنين قلتها خاطر نحبهم، فمات. وهبطوا الغناء وشوهوا الراب وحرقوا الأجيال ودمروا الأجيال. والراب خرج spontané وباش يقعد spontané. والراب الرسمي فن منير ماهوش فن ظلمات. Bon مش عارف انا قلتها ولا في فيديو، فرغ لكم قلبي شوي في الاخر. برجولية بلطي لازم تكون عنده بلاصة في وزارة الثقافة، بيرو بلطي ليه بالراب، وقتها يدخل بلطي ويعطوه الحرية، عرفتها، في اختيار staff technique. ويرجعوا الراب لدور الثقافة ويرجعوا الراب المشرق. الحاجة الثانية إن شاء الله سمارة عن قريب باش يخرج، نعرفوش راه، إن شاء الله يسامحني، وإن شاء الله أنا نحكي bon تنجم تقول على لساني، إن شاء الله هو يسامحني إن شاء الله، لكن هذا إحساسي، وأنا شخصيا j'ai besoin سمارة من الأخ، أنا شخصيا ما نستنى فيه، هذاك علاش هكا نصبر في نفسي يمكن، لكن je suis sûr que ان شاء الله عن قريبا باش يخرج وترجع الميجاوات تتصرف. ويا رابرات يا اللي ترياكتيو يا اللي لهنا، مانيش طالب منكم انكم باش تحللوا لي كلامي، وما كلامي واضح وصريح. نحبو نطوروا من الراب التونسي، نحبو فما برشا شلايك قاعدين واقفين باش نشبهها لك، باش بلي شوف التشبيه هذي، نشوف الراب حمام لنف، نكتب تاريخي أنيس بن شويخة. تحية لناس حمام لنف، فهمتو؟ نشوف الراب حمام لنف، نكتب تاريخي أنيس بن شويخة. تحية لناس حمام لنف، هزلها كوب أنا. و bon ويلي ترياكتيو كونوا ما تكونوش خواف، قولوا كلمة الحق، تكونوش خواف وما تخدموش business بال réaction تاعكم. راهو الارزاق هذي عمرك ما تدخلها في الحاجة culturelle، والراب c'est la culture، فكي باش تدخل انت رزقك في الثقافة سيب عليكم باش تدخلوها بعضها وباش تكونوا أشرار. كونوا أخرار، تعلم معنى الشر ومعنى الخير. فلما تشوف بسيكو ام يتفحش في الكوبلي ابزق على وجهه وقول له كيكا ما يجيش، عادي، ماكش باش تغضب ربي انت، يودي كلنا عباد، كلنا عباد الله. وكونوا رجال في توصيل امانتكم، كونوا رجال، تعلموا مفهوم الرجلة، مش الرجلة متاع بسيكو امك اللي ياكل الحوت. ويتقرع عليكم في الكاميرا. كونوا رجال في اخلاقكم، في كلمتكم، في نشركم للوعي. و bon، good boy، نحبك على كلمة. نشوفوا فيكم أصنام مش ربوبة. ربنا الرحمن. السلام عليكم.